من قبل لوم العوازل كان السلام بالايد، صبح السلام بالكتابة من بعيد لبعيد. قسما وبالله حبكم يا حبايبنا كل يوم بيزيد، ده الحب بالقلب مش لازم سلام الايد. طيب طب كويس، حلو قوي. اجيب لك شيشه يا حنفي؟ نعم. يو اجيب لك شيشه يا حنفي؟ استاذ حنفي اهو. يو ما بالراحه طيب، انت هتضربني على الصبح. اضرب ابوك، هنهزر ولا ده انا قلع لك ملط والله. بقول لك احترم نفسك. انت ما انتش اصل ده من يوم محمود المليجي ما مات مش لاقي حد يضربه. والله كذاب. صباحيه المليجي ضارب فريد شوقي علقه قدامي. نعم.